ما معنى حسن الخاتمة؟ كلام ثمين للشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى. ليس المقصود من حسن الخاتمة أن تموت وأنت في المسجد أو على سجادة الصلاة، أو تموت والمصحف بين يديك، فقد مات خير البرية صلى الله عليه وسلم وهو على فراشه. مات صديقه الصديق أبو بكر رضي الله عنه وهو خير الصحابة على فراشه. مات خالد بن الوليد رضي الله عنه على فراشه وهو الملقب بسيف الله المسلول، والذي خاض قرابة 100 معركة ولم يخسر أيا منها. ولكن حسن الخاتمة أن تموت وأنت بريء من الشرك، حسن الخاتمة أن تموت وأنت بريء من النفاق، حسن الخاتمة أن تموت وأنت مفارق للمبتدعة بريء من كل بدعة، حسن الخاتمة أن تموت وأنت على الكتاب والسنة ومؤمن بما جاء فيهما دون تأويل، حسن الخاتمة أن تموت وأنت خفيف الحمل لدماء المسلمين وأموالهم وأعراضهم، مؤديا حق الله عليك وحق عباده عليك، حسن الخاتمة أن تموت سليم القلب طاهر النوايا وحسن الأخلاق، لا تحمل غلا ولا حقدا ولا ضغينة لمسلم، حسن الخاتمة أن تصلي خمسك في وقتها مع الجماعة لمن لهم حق الجماعة وتؤدي ما افترضه الله عليك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.